وازين وتيري لنا ديك الدغمه، خلينا نوضو نخرجوا دوك البهايم. وسربي يا على السلام. انت ها القصعه. تزيدي. موحلها فينا الدغمه، ديما عاد غوت. بسم الله. بسم الله. اول مرة واقيلا غطيبي شي حاجة تحمر الوجه. انت ضقتي بعدا. كي درتي ما حرقتيهاش انا. قول لي بعدا. اش درتي بعدا في البليده؟ بليده نحرت هاد العام ان شاء الله ندير شوية القمح. ها ويلي غتوحلها ليا تاني. انت مالك على هادشي ديالك؟ حنا دوينا عليه العام اللي جري لقاني في العروبية. زين، واش كاين شي واحد يبيع بلادو؟ وبيعها اخويا بيعها. وين ما قاد انا نبقى نصلح معاك البهيمات ونورد ونوكلهم. نمشيو للمدينة بحالنا بحال خوتك، كاع خوتك باعوا وزادوا وانا تبقى واحله فيا. شي كنقول لك هاد الهضرة هي اللي ما بقيتش تقولي. شي فين ما تحط لنا شي دغمه بديت تنقري علينا يا ربي السلام. هذيك الارض ما غنبيعهاش. يا ويلي على الراجل بما محزمانه. سير ليه غير يضوقولك معدنا والله لحنكتيه. يا ويلي هذا فين راه؟ اويلي شو ما كاينش في الكوري تاع البهيم. نمشي نشوف فين مشى هادي. وانت هنا وانا سير نقلب على كناري ما خليت فين بريت عليك. زيدي زيدي يا زيدي. وانت غتشرب كويس ديال اتاي هنايا؟ يا تي شغلك تي حطي ديك البراده طلقي وسيري. اجي الخيمة اجي الخيمة وضرب براد ديال اتاي. يا ودي واش انا مسير يا زينب. ملي ديري الله يحفظك ربطي ليا سميتو الكروسه. راه داير مع طاهر بغى يمشي يجيب انا وياه الطحين. عاوتاني عطاهر فيما يبغي فيما يبغي كيتم غادي بك حمار طاحونه نيت. شي داك الطاهر اللي كتهضر عليه راه مرتو في الشهر السابع. انت شنو هو هادشي ما ناوياش؟ وعليا باليمين باش يحلفوا العيالات القوطات. يا لو ولدت معاك شي طفلهن. ومالك اخويا انا باغي كيما كبرت انا كيما كبرتي تنكبر ولادي. شدي شدي شدي. والله ما حولتيني للمدينة. يا لو ولدت معاك شي حد ما عمرو غادي يكون. هو اللي غيكون. اخوي راسك. هو اللي غيكون. انت انا بغيت نبت فارض الوالد مدينة شي اللي بقى ليا. انت داهم لك ما تقولش لي داهم كاملين. كنقول لك اصاحبي دخل البهيمات لداخل وانت اللي في راسك في راسك. الله يهديك الطار. واش اصاحبي الله يهديك. ودي حيت ندوز عندك. مع من كنتي داوي؟ طاهر داولي البهيمات. اويلي سير تقول. يا وشتي كاع نهار مقابل البهيمات عيبيع خروف يشيط منه يوكل لولادو ويعطي لمرتو تا هي تحنجر اللي شاط ليه يعلف بيه الاخرين. هادشي علاش خدامين. كيفاش هاد المراة عندنا وقريت ولا ما كتعرفي شي حاجة اخرى من غير نقير؟ حيت كندوي معاك في اللي كاين كنقول لك المعقول هو اللي تنقولوا لك. دابا الا قلت لك شي كلمة غلط عقولها ليا. ماشي اللي كتبيع وكتوكلنا به حتى التانيت او اللي تتعلف به. نولي ضحكه للناس الدوار يقول لك مات با باع وكل شيء ومشى للمدينة يخسرهم. ما غتخسرهم ما والو غنديروا مستقبل. ها انت مال خوتك باعوا كاع ما تسوقوا لهضره الناس. شو كيعيشين؟ اللي يجي يجيب طوموبيلته، اللي يجي يجيب حديدته، مهارين في عيالاتهم مهارين في وليداتهم ويقريهم في مدارس. اقول لي انت بعدا هاد الولاد اللي باغي تولدهم فين باغي تقريهم؟ المدرسة يضربوا ليها 5 كيلومتر باش يوصلوا. راه انا ضربتها كي ضربتها اش درتي؟ اش درتي؟ انت ضربتها اش درتي؟ اش درتي بيه؟ ما بغاش يقرا يخرج يجي يفلح معايا. ايوا صافي هادشي اللي بقى. حياتك عذاب وتدوز مصيرهم تما في العذاب. والله الا شتيهم معايا انا تنقول لك تدير معايا شي حل. زينب راه غادا تخليني نبيع هادشي ونمشي نخسرو ونريحو. اتبع طريقي عا مرة، انت تبع طريقي عا مرة وحده. بيع نبيعو البليده او نمشيو حتى حنا للدار البيضاء كما دايرين خوتك وتما داكشي فاش خدامين هما خدم معاهم انت وراه نشريو دويرتنا ودير مشروع وولادك يكبروا في العز ويكبروا في الخير. واخا لا انا بغيت نبيع. يلا لمن غنبيع؟ تشري يلا بسم الله زيدي لمن غنبيع؟ عطا الله لمن تبيع. مال البلاد عندنا الزينة كلشي موفر فيها، ها الجنان ها كلشي الارض ديال الحرث. ما علاش اللي ما غيشريوهاش من عندنا؟ والله شوف انا كنعرفك زماني ونعرف الله وحطيتيها في دماغك وبغيتي تقيدها او بغيتي تبيع البليده ونزيدوا لدار البيضاء خلفها ما نعاودوا نرجعوا حنا كاع لنا الارض الكحله اللي ما عطاتنا حتى حاجة. والله حتى كلشي رز على ما يرام. انا عارفك راني نعرفك. دغيا وليتي تسمى الارض الكحله. والله ما عطاتنا والو. اش عطاتنا؟ اللي يجيبوا النهار يديه الليل. واش بالك عاد اش غدير؟ عيط على الطاهر نيت باغي يكبر المشروع وباغي يكبر البلاد، عيط ليه يجي يفكنا من هنايا. طاري الله يرازينو في الفهيم يجي يشري من عندك رزينو. وعبد الله مني عارف راه كاينين السمساره في البلاد. واخا دابا نشوف، دابا نشوف. ونعمر لك شي بريري ديريتي. شربي انت. ويلا دخل معايا، ما تبقى واقف هنا بوحدك. ويلي ماك ميت لك البكر. صافي انا جاي. وزيد يلا معايا، زيد يلا نشرب كويس ديالاتي، زيد يلا. انت مالك اصاحبي؟ يلا تليفونات حتى هما. واس محمد انت كي داير؟ ها انت فين لقيتي؟ وقال لك يشري من عندي كلشي؟ قلتي لي شنو عندي؟ اي صافي راه بحلاوتك السي محمد الله يهديك، راه انا نعطيك جوج المنايل. لا والله ما نعطيك ثلاثة المنايل السي محمد، انت مالي انا؟ لا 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 ما نبيعش اخويا، نعطيك جوج المنايل مرحبا، ما بغيتيش خليني نقلب على الشاري راسي. ايوا قول هكاك، انا جاي عندك تبغي نمشي نجيب شي زريعه وشي، يلا انا نجي عندك، انا جاي يلا. وزين انت شتي كتمشي هاد البراد ومشيتي سكنتي عاوتاني، انت اش باغي تجيبي عاوتاني؟ وتصبر عليا انا راه ندعي الخريفه الماء وانا جاية. وطلقينا. انت ما بغيتي لا خبيزه لا زيت العود لا والو. ها على تيجتيهم. يا ربي ويا. ايوا خويا شي جديد شي قديم شي اش داروا معاك السمسار؟ دار معايا غدا. غدا شنو؟ غدا غنتكاتبو ونبيعو كلشي ونجلسو على الدار. ايوا يا سلام تاعك ونعرف نزغرتكم طلقتها. ودابا عا قول لي اش بغيتي نصايب لك عجلك بطيبيطات معمرين، بغيتي مسيمنات، اش بغيتي؟ ما قاداك فرح. ندير لك كسكسو غدا. ولا انت تعرفي تصاوبي كسكسو؟ ياك الراجل الكسكسو اللي كنتي تاكلو خويا عامين دابا شكون كان طيبولك؟ جارتك. خويا فيكم خير، واخا تقطعوه كون نعطيه ليكم. بقاو من ناقص. وراه كيبان لي داك الكسكسو فين تقولبت انا. براد الشخاوي كي جايبه؟ اويلي والله الا جبت البراد شوف واش خليك، والله الا عندك الحق في هذا صدقتي. وبلاتي فين نجيب البراد العامر؟ اتلفتيني تلف اللي ما يتلف، انا ما حيلتي البهايم ما حيلتي. سيري هادشي ما كليتيش كسكسو ديالك، كون كليتي كون نعستي ماشي غتلف. وبلاتي خويا نسد الباب. زيدي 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 بالدار. هاي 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 ودار زينة هادي. يا وشي الضيجات لداخل داكشي زين. راه بعنا البليده كاملة. عندك تهرس ليا البيضات. اما انا هرس. اش ندير لهم هادو؟ بغيتي نسلقهم لك ولا نديرهم؟ لا شويهم كيتشواو. وسرقيهم بنادم. لا نسلقهم لك، نسلقهم لك. انت خويتي والله الا زينة، قالوا الدار بيضا زينة تا زينة. كان حاقرنا انا في دوك جوج حجرات كاع نهار وانا نكص شي مكيس ما بين، ودي بعدا جففتي وصيقتي وخملتي باينة. قلت لك اخويتي على البلاكار من راس للراس، وبعدا فلوس البليده نفعو بشي حاجة. ما نحيد الشاكوش اخويتي، ما نحيد الشاكوش نسوي شعري. يا مالك اللي فيك ما يهنيك. انا غنرجع ندور. ما جبتي ثاني القوالب حتى تبعتيهم ليا من الدواره. شي راه الحلاوة ديال الدار تي ما كاينش هاد الصنداله عاوتاني. تيش انا ماشي عارف واش الدوار ديال السيبي عليا انا. وماني جاوني على مزيناتهم ما كحسدتيني. سير خرج ضرب دويره هنايا في الدار البيضاء وشوف خوانك اش لابسين. وشوف عيالاتك خوتك ملي تيجيو عندي، شوف اش لابسين. خلينا طلقنا طلقتي. اولي طلق مني، طلق مني، طلق مني. غادي نصمكك. اش بغيتي عندي اخويا؟ اش بغيتي عندي؟ وليت عارفه اش كتقول دابا نلقى معاك. والله الا نتفني ولد الحرام. ماشي سير دابا. خليني نطيب بيضة في خاطري. دابا. سير خليني نطيب بيضة في خاطري. بغيتك بزيري. سير في حالاتك، سير سير. شوف قرانك اش لابسين، تدي عليك الشاف معدي عكوزه ولصقت فيا عكوزه. بغيتك مصيبه. سلام اخويتي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ لاباس اختي، صبري نجي عندك. ويلي، سلام. كي دايرة؟ عليك؟ لاباس عليك؟ امورك مزيان؟ لاباس الحمد لله. نتوما اللي سكنتو جداد؟ اي حنا اخويتي اللي سكننا جداد. دارك هي هذيك. اه. وزيد دخلي معايا نشرب واحد الكويس ديالاتي. اه واخا، حتى انت خصاتك شي حاجة جي عندي راه. الله يحفظك اخويتي، ترحب بك الجنه. زيدي يلا معايا، زيدي. مرحبا بك اخويتي، دخلي الدار داركم. وين دخلي اخويتي، مرحبا بك. والله يا ربي الله. بارك الله فيك. كي دايرة اخويتي؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. كلشي بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. وقولي تسكني حدانا؟ اه، انت عاد سكنتو جداد؟ حنا عاد سكننا جداد، جيت انا وراجلي وحدنا. فين كنتو ساكنين؟ كنا ساكنين في عروبيه. ايوا مزيان، مرحبا بكم، كازا راه زوينه. ترحب بك الجنه، الله يحفظك. وراني كنت باغا شي وحده زعما تكون جارتي ولا كان شي وحيده نصاحب معاها. وكنتي اخويتي عندي واحد العيالات الواسي عسمي قطر منهم، تم جاية عندك العروبية تبغيك تبقاي تشقاي عليهم وتبقاي تدرسي عليهم بحال هما ما عرفت فين كانوا، حتى هما راه كانوا عتم وما توريكش جلابية فين خيطتها ما توريهاش لك. وزوينه القويميه عجبتني عندك، منين شريتيها؟ شي قيصرية هنايا؟ اه تنديك انت تشريهم عندي، دابا نجيب لك. الله يحفظك ليا خويا. مرحبا بك، والله الا المدينة نورت مني يا جيت. مرحبا بك، الدار داركم. خاصني عملي والناس نغني لا الدار وليدات لا شريتوها والو. طالعين؟ كيفاش عطاني؟ زعما خلصتوها في البلاصه؟ ومن غنديرو معاهم الكريدي؟ لا راه بعنا البلاد وجينا للدار البيضاء. مزيان، هو تهلا فيك وتقادي تتي راسك، راك عارفه المدينة راه خصك تنقاي وتقادي راسك وتقادي مزيان. والله دابا ندوز خاصني عندك. غير شوية زعما ديال المترقعات وحنا موجودين. لا تراك غزاله تبارك الله وزوينه وفنه. مزيان ايامك اخويتي، الله يحفظك. زوينة غزاله ما شاء الله عليك. الله يحفظك. نعمر لك شي بريريد ديالاتي بلاتي، انا بقيت عاطيه على جلسي الهضرة. جلسي. لا والله تنعمر لك براد ديالاتي. يا ويلي اول مرة تدخلي خلينا عندك معاك. خيبه المعاوده وبعدا يجي جيتي خويا. شي الحال؟ وما انا كي جيتك على مزيناتي راه جات عندي جارتي هي اللي ورتني شندير. شي دخلتي شي جارات ولا شي الزواق واش تيبينا ولا مالك؟ يا ويلي يوسف راك نوض شتي نوض يلاه نشغل. شي الحوايج؟ حنا مزيناتهم جاوني يا ويلي، وانت ديما ولفتي تشوف لنا مبهدله ودوك البيجامات وكاك دايرات ولا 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 ولا. نوض يلاه نشغل الدوار، زيدي قدامي نوضي. لا صافي صافي عمري لقيتني. نوضي قاعدي قدامي زيدي. ويدي. سربي. يدي يدي يدي. واش غتمشي الدوار ولا لا؟ صافي اخر مرة باقا ندير شي عليا بعلي اليمين ونجي نلقاك هاد المرة دايرة شي حاجة. وصافي مسحتينا العكره دايرة عليك كي المسخوط. مسحي هادشي مسحي ديري لي. لا بعد مني يا بعد مني. بعد مني. كنس كيدير ما يعرف عكوره ما يعرف زمر، عروبي بقى عروبي. المهم يتبل يخ خسروا لي بغيت ربي يدقي لي غدا ندير. راك انت اللي غبرتي يا المسخوط. ايوا راه عندي لك واحد ال plan. عرفتي سكن حدانا واحد جارنا جداد، يلاه جاو من البلاد يا خويا، باعوا الهيمات وجاو. اي واحد الهوته واحد راجلها واحد باقي مسكين مدمدم واحد الهوته. تا والله تنبيعوا الدار ونرجعوا تما مسكين يجمعوا هو وياها الصخر. ها وهي ولا بغيتيها ديالك مالك نتايا دمدومه جاتك صديق صافي. يلا بسلام. ايوا والله الا الحوايج جات عاد نشرتهم تقرملوا ليا، والله الا لا في ساعة نشفى. الو. واش هي جارتي؟ اي جارتك. اي الحبيبه، لبس عليك ولبسي لبسي. وصافي اخويتي، هي اليوم غتساريني في المدينه. صافي كوني هانيه، انا غنلبس شي حاجة زينه، كوني هانيه. لبسي شي حاجة زينه. ورش الريحه، والله يترش الريحه. صافي يلا وديري الريحه، ديري يلا. ديك اللي جابت لي مرت لوسي ديك المسمومه. صافي يلا انا ندوز عندك. يلا انا دابا تجي تلقيني لابسه. يلا. قالت لك لبس شي حاجة زينه. يا تسالي تشوف الدار بيضاء غير الزينات. لا اختي، لا انا ما نطلعش مع شي واحد ما تنعرفوش، ما نطلعش معاه اختي. يلا نمشيو على رجلينا. زيدي كلا نمشيو على رجلينا، زيدي انت دارك رجلك. ويلي باش هنا كاين طفله، ويلي. انت طلعي دار بحال خويا، دار خويا، طلعي طلعي. طلعتي ليا لقدام، انت طلعي راك انت اللي يلا جيتي باش تشوفي الدار بيضاء مزيان. طلعي طلعي صحيتي ويلي. ايوا مرحبا بك، هذه هي الزنوبه اللي قلت لك عليها. مرحبا زين. اترحب بك الجنة اخوي. هذا هو سعيد. شوفي فينا اختي وشوفي في الولد. الله يحفظك اخويا، وما نمشيوش حنا نبقاو هنا، بدينا سارينا نشوفو. نعرفو. ويلي على تعرف عليا انايا، جاية نسار ولا جاية تعرف عليا؟ باش سارينا الله يهديك الزين. ويلي على ويلي ويلي، تعجبك الحال يحط عليا يدو، جاي ندور ولا جاي يتملس فيا انايا؟ اخويا ما عندنا مع بسال. دير الصمته، حيد يدك انا نديرها وحدي الصمته. ويلي اختي راه بحال راكي بحالي زعما راكي في الطاكسي. ويلي على ما الطاكسي يبدا يتملس فينا. ويلي رجعوا، حيد يدك، ما نحنا كاع على تفريش كامل. يا سيد اختي نتبع طريق الكحلانيت نزيد بحالاتي انايا. تسري عطينا اتساع كاع. حيد يدك عندك. سدي يدك دابا. ليه؟ واش بنتك يلاه ركبت السيدة بالزربه بديتي كتملس. اش كيدير؟ انت ملي جايبها لك باش تملس راه باغا عاد تصويره صاحبي. وانا نثبتو مسكين. ثبتها كاز تملس حتى يا اخ محش جنس. ويلي انت مالك يا اختي؟ طلقي مني اختي، انا درت فيك راسي نيت. حنا غادي نشربوا قهوة اختي، قلتي لنا هاد الحالة وقفي بعدا نهضروا معاك. ولا حنا تشربي قهيوه، تشربي قهيوه نسيقو الزوينة الزين. من عرفت انا ما الراجل انا ما يضحك معايا ما نضحك. ويلي داك راه باقي صغير انت غدي عليه. ويلي عرفتي عندكم دابا في الدوار ما كيضحكوش معاك. ما كيضحكوش معنا اختي داك الضحك، انا خويا عليا بالاحترام. يا ويلي على بالهبيله الهافره، وليت نهضر في حالك كاع. على الشيطان على الشيطان. وصافي يلاه نديك الجرده تاكل الزريعه. ما يمشي معنا حد، نمشي انا وياك. مشى انا وياك. يلا زيد اختي، اخر مرة ما قديني مع شي صلقوه. حتى حد ما يبقى يمشي. فين كنتي؟ طلق مني، طلق. فين كنتي؟ طلق مني، انا غنقول لك طلق مني. واش خليك في الخيمة نجي لك خارجه؟ طلق مني، طلق مني، انا غنقول لك. واخا لا غنقول. الحوايج، اش هاد الحوايج يا عباد الله؟ وزينب راه نخرج عليك. جات عندي جارتي، راه جات عندي جارتي وخرجنا نشوف على شي حاجة في المدينة. وانت قوليها ليا، قوليها ليا، قوليها لي نديك ساريك. صافي ياك ديك النهار خرجتك ودورتك على الحوانت، وريتك الحوانت، وريتك الصداقي، اش بغيتي مازال؟ صافي الزمر خرجت نشوف على شي زنيقه. واش هادشي اللي جايباني؟ واش بغات تفقسي لي المرارة؟ ونقدر عروبيه وسط المدينة. جاية باش تولي هكا، جاية باش تلبسي هكا. صافي راه غنرجعك للدوار. صافي راه غنرجعك للدوار وسخط الوالدين. صافي تريكه كحل. السلام عليكم. ما تخمم اخويا، إذا الله هي اللي كاينه تهدل. هذاك الشيء اللي كاين. شكون انت اخويا؟ انا راه جارتكم ساكنة حداكم. ايه بوليس ساكنة حدانا هنا. جارتكم لاصقه معاكم الدار على الدار. شرف مالك مدام. هذاك الشيء بيناتنا اخويا. ولا حيت سمعتكم مضاربين، حيت انا راه شفتها قبيلة خارجه. اسمح ليا، لا ما خصهاش تخرج من دار راجلها بلا ما تقولها لي، ديك ما تشاورتش معاك ولا شي حاجة. شو عيب، حنا عندنا عيب داك الشيء عندنا في العائلة ديالنا. فوتي في شي خارج؟ راه شفتها قبيلة خارجه، راه كتجيبوهم من العروبية قسما بالله، تجيبوهم مغمضين لي من عينين، ها كيتحلوا لي مخوي العينين واللي بانوا لي مشلة طرقان. ايه طالقه لك الشعر، طالقه واحد السالف عندها تبارك الله بحال ديال العودة. يا هنا عندكم الحظية يسحب لي عندنا في الدوار. كون تحشمي الله يعطينا وجهك، وانتي سيري دخلي حدي ولادك. انت لك على العراوي المسرم تاوك بالله الشان، والله الا نقدوا ليا سري وهاكا وجهي. هي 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 لا لا بقات فيك لا حتى هي. دخلي دخلي يا اسيل، دخلي انا في البيت. زيد اخويتي زيد. والله يا خويتي مالك، واش عيانه؟ عيانه والله الا اللي عيانه. شنو دارك؟ وبعد اللي دارني من جيتك، بعد هذيك النهار خشيتيني مع هذاك البروش ولا باغي يحط عليا في يديه. يا ويلي انت ديك الساعة حسب راسك راكي جالسة غير في الطاكسي، راه قال لي انا بغيت غير ما غتفهميش، جات جافك بايدو ولا ويدوز جا على فيا. ال vitesse. ولا هو يدير ليا وكانيه وجا فيا. انت راه في الطاكسي، راه حنا عندنا هنا في المدينة كيمزحوا بحال هكاك، هذاك هو مزاحهم. لا اختي انا ما عندناش مع ديك البساله وكاك، ما عندناش. وجيت ولا صرفقتي يصوت السيد فيا. مسكين، انت راه بقى فيا، انت قلنا لك ديري براسك بحال جالسة في الطاكسي. انا ما بقيتش فيك اخويتي، جيت ولا يوسف يصرفق فيا وينتف فيا، كليت واحد القتل عمرو وكلا ليا. لا اختي ما ويلي، بقيت علاش انت نقدر مع ما طريقك. يضربك؟ اختي راه تيضربني الا شاف شي حاجة ماشي هي هذيك. واش اويلي. مالك اش درتي؟ كنت جيتي على مزيناتك تبارك الله ولبستي مزيان. لا اختي انا ما المرة عنديش غنديك اختي مع ديك لواحد البسالات. البلاصة فيها الموسيقى والشطيح والغنى، شطحي وبردي قلبك. لا لا اختي، لا لا اختي ما قاده على شي ويلي حصة باش أخرى تاني. نتصالحوا، نديك ويلي نديك تما باش ان شاء الله يعجبك الحال. باش هاد المرة يدوز عليا من اللوده انت اللوده، انت راه باغا طلقينا وترجعيني لا بهادي لا بديك. ويلي اختي على نطلقك، ما حنا على فالك. ويلي وغيلقى امراة زينة تبارك الله في حالك، غزاله ما شاء الله عليك. اصلا انا خويتي انا راني مريضه عيانه شوي. اش دارك حبيبتي؟ والله الا عاودي ليا. عرفتي راني واقيلا حامله. ايه حامله، ودي اخبار زوينة. والله الا راه مسهوطه باغا غير نعس. قلتي ليوسف؟ وراني سايرة نخمم فيها كي ندير تنقولها ليه، وراه شحال هو يتسنى في إيوا. الولاد. ما تشديش وتقوليها ليه، ديري حلوة وديري الورد وداك الشيء وجدي. اولي على الورده تيا النوار طالع لي في راسو زنيقه تما عندنا عمشتين كاع نهار هو سارح وسطهم. نوار كاع ما يبغي ليا. شنو الزنيقه والنوار؟ سي داك الشيء ديال الدوار. ونوض يلا خرجي معايا، انا راه خاصني نشرب القهوة، راه القهوة تقادات ليا، وغنوجد لك واحد العشاء والحلوه لاله والورد وداك الشيء كامل غنشريه من الزنقة وغنوجدو لك، وديري بحال انت اللي موجداه. يلا معايا اختي نشرب قهوة، راه راسي ضاخ عليا اختي، ناري الدوخه تقادات ليا تقادات. الله خويتي زعما هاد النيبه ما يضربنيش. انتي علاش غيضربك؟ راه غيجي تبارك الله غنوجد لك العشاء، عمرو كلا البسطيله. لا عمرو كلاه. وانا نوجدها لكم العشاء، وبعدا نوضي نوضي لبسي حوايجك باش تمشي معايا. نوضي. انا خويتي غنوض. خصني نشرب القهوة انا. واصلا هو باقي ما عارفنيش حامله، ملي غيعرف راه غيفرح شحال هو يتسنى في الولاد. غيفرح، خصوصا اللي غيلقى النوار. زيدي خويتي زيدي. يلا ما تعطليش عليا نوضي. صافي نمشي معاك دابا نيت. ايوا لبسي شي حاجة زوينة. واخ. يلا. ايوا لا حنا نشوفوك. هي صراحة عندك الذوق في اللبس اللي لبستيني هذه زينة، وفي القهوة بردنا فيها بحال داكشي ديال الافلام. زوينة. وشربي شربي يا عويصير اختي ديالك. هذا انا راه برزطني انا اختي شوية. راه لما جيت القهوة شربت قهيوتي كيضرني ويلي راسي. ماني على هاد العروة هكا قداش نايت نشربو بالكاس مقود. يا ويلي خليها، وها انت شربي عويصيرك، انا نوض للطواليت ونرجع عندك دابا. ما تعطليش عليا خويتي راك انت الا عارفه. كملتيه خذي واحد. اهلا، انت كي دايرة زينب؟ زينب فين تعرفني اخويا؟ ويلي على فين كنعرفك، انا المعلم اللي كنت في البلاد عندكم في الدوار. معلم؟ كنت كنقري الدراري الصغار تما. وحنا خويا ما عندنا الدراري الصغار اللي تقري منينا المعلم ولا المعلمة. خويا عطيني اتساع الله يرحم جدك. ماشي انت اللي كنتي تسرحي حدا مدرسه؟ ويلي دغيا نسيتي. ويلي على جمع يدك عندك. ويلي انت واش بعقلك ولا ما عندكش شي العقل؟ راني مرت الراجل. ويلي كنتي مرت الراجل. بعد مني حيد يدك عليا. هادي فين زادت وخلتني ويلي هنا؟ اخويا ماك جبت ساره على السيدة، نوض اخويا بحالك. لا راه كنعرفها، بغيت نهضر ما تعرفها معاها. ما تعرفها فين كتعرفها السيدة؟ يلاه جات من المدينة بغيتي تعيق عليها ولا شنو هو؟ نوض اخويا بحالك. حنا نايضين. نوض. شحال فيكم ديال الفوق؟ انتم شحال فيكم ديال شوفوا الواحد براني تقول جيبوا عليه ساره. سمحي لي، انا ما كنبغيش التصارى، خليني اولي نشرب زيديني قهوة. عليك اختي، انا ما نبغيش نطوي. التصارى. بغيت نطوي. اسمح لي عافاك، بغيت نهضر معاك. انت عاوتاني اش بغيتي؟ ويلا خويا، انا عاه هزاتني عليك النفس واسمح لي. مالك، اش عندك؟ ديراش من قلت الصواب. الله يحفظك. انا بغيت اخويا يضحكوا عليك الجيران وصافي، باينة فيك ولد الناس تبارك الله وزين وموازن، بغيتش يضحكوا عليك الله يرضي عليك. الجيران. سيري سيري دابا تخرج مرتي تشوفني واقف وعلى معاك. مرتك بعدا، فين هي مرتك؟ راه يلا دخلت، راه وليتي تخرج حتى تتبعك هي. المهم انا كيفاش نوريك. تخرجي تدخلي؟ وشوف اخويا، انا والله تيجيتيني ولد الناس وبقيتي فيا، كون ما بقيتيش فيا خويا انا ما ندخلش في هادشي. سمح لي، هادشي انا ماشي ديالي هادشي، يا سيدي ربي هادشي واش انا ديالي؟ يا ربي تسمح لي. انا غنوريك اخويا، ها انت واش هذه هي ولا ماشي مراتك؟ يا ربي تسمح لي، الا كنت باغا لك اخويا شي حاجة ديال الضرر ولا ليها، غير هادشي فهمتيني. الجيران اخويا والناس راك عارف، وقت خايبة اخويا، واخا قمعتينا داك الدلب تا وياه. يلا سير يلا دخل ما نقلب. يا ولي تخرجتي نسيتي التليفون، عاد لقيتو هنايا. انت فين كنتي؟ هاي هاي، قلت لك واش حاجاك زين اخويا. زين. قلتي لي بيع البلاد ومشيو للمدينة، ياك؟ يا ويلي، واش جبدنا دابا في البلاد تاني؟ ما بغيتي ترجع؟ زين، ما كرهتش كون كانت بصح، ولكن كنت اولا انا نعقب للدوار، لكن دابا ماشي انا اللي غنعقب. اويلي، وعلاش شكون غيعقب الدوار؟ خوكو؟ زينب، قبل ما نتزوجو كنا كنطلقاو في الجنان اللي ورا داركم، عقلتي؟ اي. كنا نقولوا بلا نكملوا حياتنا مع بعضياتنا ونديروا وليدات يكبروا تا هما ولا وصلوا في ديك المدرسة تيش وصلهم بالكروسه. ودابا انت بغيتي تسبق المراحل وين؟ تعال صبر شوية بلاتي، عندي لك واحد المفاجاة زينة. انا اللي عندك واحد المفاجاة زوينة. شنو هي؟ انت مطلقه زين. اويلي، اش سير تقول؟ تعرف اش كتقول ولا ما عارفش؟ عارف اش كنقولوا مزيان. ما تبقاش تمزح معايا هاد المزاح الخاوي ديالك. وين؟ سمعيني اش كنقول. اويلي. أنا وطلق كنت مني. اليوم. وطلق مني، ولا أنا كنت مع كنت اليوم. صاحبتي، كنت مع صاحبتي. ياك مع والله هادي اللي صاحبتك. كتسكن حدانا هنايا. نهار جينا للمدينة وانت خيطي بيطي للزنق وغادي يا ويلي يوسف، واش كتضحك معايا؟ آه. واحد طلق لازم طلق لدرجة معايا. تولي تريحي مع الزوافريه في القهاوي. اويلي، شكون الزوفري اللي ريحت معاهم في القهاوي؟ هادشي اللي جايباني للمدينة. اويلي، واش تسير تضحك معايا ولا تضحك عليا؟ طلق مني. دابا انت مطلقه مطلقه. اويلي اويلي. سيري رجعي اويلي. للدوار ولا خرجي تبعي دوك الزوافريه اللي كتمشي عندهم، نوضي جمعي عليا حوايجك. وطلق مني، طلق مني. اويلي اويلي، واش عارف اش كتقول؟ راه والله ما كاينه شي حاجة. يا ويلي، واش كتضحك معايا؟ انا باغا نقول لك واحد الهضرة، راني حامله. وطلق مني. ويلي، واش باغي عاد تضربني؟ واش مسطي ولا مالك؟ حامله من بنادم اللي في الزنقة. اويلي سير تقول. وراه هي هادي ملي وليتي كل نهار خارج. اويلي على حنا بيناتنا مريحه الغدر. مع بنادم في فين القهاوي. شتيني انا مريحه مع شي حد في القهاوي؟ زينب، وانا عاود كلمتي وانت déjà راك دابا عا قول لي واش كتضحك معايا ولا دوي معايا من نيتك؟ شحال تستنى في الويل؟ راني حامله يوسف، قلت لك نجيو لدار. دابا واش تجمعي حوايجك ولا نجمعهم لك؟ تنوضي قدامي تجمع حوايجك، تجمع الابتسام. كتعطى ديالك. واش ما ناوياش ديري الدرة؟ واش كل نهار تلبسي لي سروال مزير في شكل؟ السلام عليكم، وقيلا الله جلستي. اسيل راه عييت ما نهضر انا. عييت وحق الله. انا دم عييت جوفي بزاف. خسرتو عليك وانت اش خسرتي عليا؟ كنقول لك دور معايا. لا انا غنجيبها لك، ديك الحاجة اللي بغيتيها انا اللي نجيبها لك. هذيك الشوميز اللي جبتي ليا بغيت نلبسها قبيلة، فاتت ركباتي من التحت، كنت بعدا راه غنجي على جبتها لك. فمي. واش اللي حليتي على فمك تنجيبها لك؟ وخلي عطيني الفلوس انا ناخذ داكشي على باش ذوقي. تمشي تاخذي داك المزير. اسير راه زدتي فيه، صافي راه ما بقيتش قادر نصبر انا. غير ديري الدرة واش لي تلبسي الطويل. هي اللي بقات لا ليا تبغى غير الدرة مزير. والزيف. مالي راه باقا صغيرة، باقا زوينة وعاطيه العين، هادي لبس مزير. ما عرفتش منين. عيقتي عليا انت، والله حتى عيقتي عليا بزاف. باغي الدرة والزيف، جيب اخويا انت بنت العروبية كاع دير لها الدرة والزيف، دير لها النقاب، انت هي اللي تليق لك. اما انا ما نكذبش عليك، واخا نتزوجوا نبقى نلبس الرومي، نبقى نلبس، ما تقول لي الزيف والجلابه هكا تلويني فحال شكل البصله. لا خويا، انا صحاباتي كاع بقات كيلبسوا. دابا اش هاد الهضرة هادي؟ كيفاش تجيبها من العروبية؟ مال بنات العروبية؟ شحال ضرباتك النفس وزاتك وما عرفت شنو. زعما هي اللي تصلح لك، هي اللي تلبسها على ذوقك وكل شيء. اما انا بغا نلبس بحالي بحال صحاباتي. ويلي صاحبتي اللي تزوجات داك الشهر راه مشاو وياها لتركيا. من خويا سير جيبها من العروبية، لكن انت غتبقى تقول لي بحال ما هاك. دابا انت ما غديريش داكشي اللي تنقول لك؟ لا زدتي فيها يوسف. واش ما غديريش داكشي اللي شوف كنقول انا لك؟ غنغيرها، غنمشي بحالي كاع اصلا. شوف اخويا شي وحده كاع من العروبية وهنيني وهني راسك. مالنا حنا على الصداع كامل؟ قهرتيني في صحتي انا، ما تلبسيش ما تخرجيش. مالنا خويا بزاف على التسقريم، ويلا الزين كامل يبقى يضيع معاك، حرام. Oui كوثر، وفهمتك صاحبتي. مالك تبقاي تجبدي ليا صاحبتي يوسف وانت عارفه شنو داير ليا؟ ديك الخنقه بزاف وداك الشيء ديالو طلع لي في راسي. لا ما تلبسيش هكا، ما تخرجيش هنا، ما تمشيش هنا بزاف اختي، عيق عليا. عرفتي في الصباح تلاقيت واحد ال beau gosse يا اختي، وقف عليا عنده واحد الحديدة غزال. وصافي صاحبتي، تبقاي عزيز عليك يوسف ولا ما يوسف، خليني غنمشي نشوف هذاك الغزال. كوثر قطع قطع، راه واقيلا كيصوني ليا اصلا، راه دايرة معاه. يلا الو، oui انا قريبه لك. صافي شفتك، يلا. وراني مليت خلاص، وفين غادي بيا يا قلبي، فين غادي بيا؟ سعيد ça va؟ اسيد كلشي لاباس مزيان؟ عليك؟ مرتاحة؟ الحمد لله، وانت ça va مزيان؟ بخير الحمد لله. يلا لقيتيني ساليت الخدمة جيت عندك. عرفتي حتى انا كنت دايرة باش غنمشي انا وصاحبتي نتقداو شي حوايج، ساعة في صونيتي ليا وانا نخليها. اصلا حتى دوك الفلوس اللي هازه معايا ما كافينيش، خفت غير نمشي نتحاشم قدامها وصافي. ماشي مشكلة اسي الفلوس، المهم صراحة كنت باغي نخرج انا وياك نمشيو نديرو شي قهوة ونتعرفوا على بعضياتنا اكثر. يلا نخرجوا. ولكن غدا مع صاحبتك ما نخليوكش تخوي بها. لا اصلا ما كافينيش الفلوس، هذاك الشيء علاش ما نمشيش معاها اليوم. شحال خاصك اسيل؟ خاصني والو. قول لها اسيل واش حنا بيناتنا؟ لا لا والله ما خصني شي حاجة. لا حشومه، لا حشومه سعيد والله. اسيل حشومه، وانا يلا عرفتك ما جاتش. اسيل ما نقدرش والله. راه قلت لك ما بيناتناش. ايوا شكرا. سير اسيل قضي غراضك حتى تكوني مساليه وعيطي ليا نجي صافي عندك. نخليها هي حتى الغدا ونخرج انا وياك اليوم، ماشي مشكل. شكرا بزاف والله. المهم بقيتي بخاطرك اسيل. والله حشمتيني، ولكن شكرا بزاف. ما بيناتناش اسيل. جمالك صاحبي، جمالك كيجيوك بنات العروبية. بنات العروبية، بنات العروبية الله يعمرها دار، كي غيجيوني. علاش هاد خيتي هادي فين ندوي معاها تقول لك سير شوف لك شي بنت العروبية؟ قلت لها واخا ديري الدرة ووليت لبسي طويل، بدات ديك راه كاع ما بقاتش كتعتبر راسها بنت العروبية. هاديك غنسالك الا جيت تشوف تجي عليا انا بعدا غنساها، وسير شوف لك بنت العروبية ديال بصح. تخيل كداش عليك هادشي طلع ليا في راسي. كيبان لي الصاد نهبط نيت الفيرما اللي عندنا في العربية، انا نرتاح شوية وننسى هادشي. وحق الله غنبقى هكا غادي نمرض، غنبقى نفكر بزاف. حتى انا مع خويا داري شي زواج باقي صغير اصاحبي. حتى انا ما حتى الوالد تا هو تيقول لي، تيقول لي سير اصاحبي دور تسلك، سير سافر دير شي حاجة في حياتك. قال لي الزواج خليه بلاش. باش يكون كانت عندنا انا ديك الفيرما كاع ما نجي تلقاني هنا، كون كنعمر تما مرة مرة فين نجي نضرب دويره. انت كتقول هاد الهضرة طريح سيمانه كتمل الصاد، ما كاين والو. وانت قلتي بغيتي تمشي ترتاح، وسير اخويا بقى مرتاح انت. نضرب واحد 3 ايام ولا 4 ايام تقريبا. والله ما كرهت نمشي معاك، ولكن والله اخويا الا خدام. ودي فين كيخليو لك شي بلاصة فين تمشي هذوك اللي خدام معاهم اخي ديال جمال. وصلك معايا اخي للدار. يلا اخي انا نيش باغي نمشي. يلا. نتعشى مع الدار اليوم. السلام عليكم. شكون كنت اخويا؟ راك تحرقيني. انت اش دخلك اخويا لهنايا؟ ما بانش لك بويا عاد البابو؟ بغيت شكون حل عليك البوابة؟ واش نهضر معاك ولا لا؟ خويا واش كتعرفني دوي معايا؟ عطيني تسع ولا غنعيط لهم دابا غيهزوك مرابح. عطيني تسع. نقول لك غير شكل علاش غنمشي في حالاتي. انا عايش شفتك بنتي ليا بنت الناس وكذا، وعلى ما عاودوا لي عليك وبغيت نجي لداركم الا بغيتي. بغيت وهذا خويا اللي ما عاودوا لك عليا، ما عطاوكش لا الريز ديال بويا، راه الخيمة اللي كنتي تعرفها راه باينة لك، راه بغيت شكون جيتي عندي انا هنا للفرناج. بغيت نسولك انت ماشي تنجي نخطب وتقولوا لي لا، فهمتي؟ لا خويا حنا عندنا ما تيسولوش الدريات اخويا، انا ما عندي مع الترقيات. سيعطيني التيساع ولا غنعيط لك عليهم. سيعطيني التيساع ابويا. وابويا هذا مالو صمك عليا شو ما سمعنيش. خويا اعطيني التيساع، غادي يجي غادي يلقاك هنا غنولي في شي مشكلة خايبة. اعطيني التيساع. انت فين تسكن بحدا فين؟ انا كنسكن في كازا. تقول دار البيضاء. اي. حاولكم عندكم مع هاد البسالات اخويا، ما عندناش تبرهيش هنا في البليده، ما عندناش تبرهيش. هادي بساله. بساله، ما انا ماشي بساله جاي واقف عليا، انا سير نحمي في الفران جاي واقف عليا. المهم دابا انا قلت لك، قلتي لي واخا نمشي لداركم ياك، يعني نهضر مع با. سير عطيني التيساع. دابا واش نهضر معاه ولا نعطيك التيساع؟ دوي مع با، انت زعما ساير ما سايرش تمزح معايا وتضحك زعما بالمعقول. والله. وديني معاك دار بيضاء. وانا لاش جاي؟ واه خويا راه يعاودوا على الدار البيضاء زينة. كنت انا عندي واحد عمي كاين في الدار البيضاء نيت، ويدي بناتو لابسين وديهم للبحر. حنا عمر دومين هنا في هاد جوج حجرات، قعدنا رحنا نكسو، قعدنا رحنا احسنتي ان شاء الله نديك ال piscine ونديك للبحر ونديك فين ما بغيتي. والله يكثر خيرك اخويا، والله يقوي من مثالك. صافي دابا غنجي لداركم. راه الخيمة عرفتيها كي شتيها درك، انا ما عنديش مع البساله بزاف، يلاه حسب الخطوات. المهم باش تعلمي من هنا يومين نجي لداركم صافي. سير اخويا سير. ويلي حرقت الخبزة تبعت سوقك خاوي باين من سير عطيني تيساع، سير عطيني تيساع. ويلي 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 يحرق القيب. نعم. طلعت الغيب هاد المرة هادي. ياك. 3 ايام بقيت الشك. ايوا انت تعطلتي، بقيتي شرادي تلاقانا. واه الخدمة راكي عارفه اسير. ماشي مشكل حبيبي. كي جاتك بعد هاد البلاصة هادي؟ غزاله. زوينة. المهم نقول لك علاش جيتك اسير. عندي لك واحد المفاجاة و شنو هي هاد المفاجاة؟ ما عرفتش واش نقولها لك دابا ولا نديك نفاجئك direct. ودابا غيقول لي. خديت الدار اللي غنسكنو فيها بزوج. صح، وسي دابا الخبر زوينه. زوينة زوينه. والله الا خبر زوينه. اش بالك نمشيو نشوفوها؟ ولا نمشيو نشوفوها، شكون كاين بعدا تما؟ فيها ماما وفيها بابا. علاش ما كتثقيش فيا اسيل؟ لا، ماشي زعما مسألة ما كنثيقش فيك ولا شي حاجة. خلي حتى ماماك بعدا وباباك يجوا عندنا للدار، تخطبوني تشوفوني، وديك الساعة نمشيو نشوفو الدار اولا. اسيل واش ما كتثقيش فيا؟ حرام عليك، واش ما كنثيقش فيك؟ وشحال دابا انا معاك. انا راه بغيت نديك للدار غير باش تشوفها، باش لا ما عجباتكش نبدلوها، حيت الراي ديالك كيهمني يا اسيل. وصافي، لكن غنمشيو مع les parents ديالك، ماشي مشكل. ضروري ضروري. وصافي. اسيل واش كتبغيني؟ كنبغيك انت. اكثر من داكشي اللي كتخيلها يا اسيل. نمشيو نشوفو الدار. في حياتي plaisir souvenir، كنتي فيها أحلى ذكرى والقلب عاشقك. صافي plaisir، حسيت بالراحة لأول مرة، وهكذا نهون وتهون ديك الوقات اللي فرحنا فيها تنسات يا حسرة. نترجاك اليوم نساي اللي فات، ونعيش وأبغى واللي بغى يجرى يجرى. صافي plaisir يا عمري، صافي plaisir. سهران الليل ونسال روحي، حيران يا ليل وعلاش روحي، غرام هدا ليل وبالفراق تبوحي، والدمع يسيل وتزيد جروحي. اخي جامع، لا لا، الجو واعر هنا والله. والله ما كرهتش كون جيتي. لا راه داير مع الوالد باش يجي غدا، غنمشيو نخطبو ديك بنت الناس اللي عاودت لك عليها. لا الله يعمرها دار وباينه فيها بنت الناس هذا. والله ما كرهتش كون جيتي يا الساط والله. واش ما يعطيوكش شي يومين تجي منني تحضر الخطبة وكذا؟ والو. انت الله يسهل عليك، شوف عليك هذيك الخدمة اخي والله. المهم حتى درنا العرس تما وراك عارف، نمشي من الاول نمشي شي واحد برا. يلا اخي جمال، شرا لي في راسك وبيناتنا الو. انت يا اختي مرحبا بصحاباتي جايين عندي. حبك الجنة اختي. واحد الكويزيره تيحلم الزينات نتجمعوا عليه نيت. شتك جيت هي اخبار مصحه. شنو الاخبار مصحه؟ زينة دوي عليها تيا. راك تزوجتي يا اختي. ولا تزوجت؟ ايوا تزوجتي وما قلتيهاش لينا. والله اخويتي الا جاني كلشي على غفلة، اش غنقول لك؟ كلشي جاك على غفلة. حنا الاخرات نسمعوا زعما حنا صحابات وبناتنا العشرة وما قلتي لينا والو. وراه ما كان حتى حد ويلي. وي ويلي ويلي على الصحابات اختي، هذه هي الصحبة. وصحيبتي كاع ما يبقى فيك الحال، ان شاء الله الاسبوع وجي حضري ليه في الدار البيضاء. يا كنت زيد كنتي نشرب باغا واحد تعرضي علينا الليل. كون عرضتي علينا في الاول الاسبوع. دابا شي صحابات كنا ما نتفارقوش، نصبنوا مع بعضياتنا، نسرحوا مع بعضياتنا، شي صحبه وصافي. بدي خلينا ساكتين. صافي اخويتي زيدي. انت بصح تزوجتي بهذاك الطبيب اللي مشهور في مدينة الدار البيضاء؟ قال لك واحد الطبيب لاباس عليه. لا ولد وهذا ماشي هو. ايوا اختي، ايوا اختي، ايوا اختي، مبروك مبروك. الله يبارك الله فيك يكمل أخويا. عليك بالخير. دابا غتشربوا معايا اتاي ولا جيتو توحلوا عليا تبقاو عداويات عليا؟ كب كب. ويلي على كب كبتي، نسيتي البهيم اللي خليتيهم اليوم با كيشتف عليك. ويلي يا اختي والله الا خليتهم سارحين بوحدهم اليوم با يقتلني ولا يشتف عليا. نوضي نوضي اختي نمشيو، نوضي يلا. ايوا اختي مني تاكدنا من الاخبار مصحه، بارك علينا اختي من اتي. اختي خاصنا نوضو نمشيو اختي، راه خلينا البهيم دابا يهربوا لينا وبا اليوم يشتف عليا الشيف. نوضي نوضي اختي، نوضي نوضي اختي. ايوا الله يجعل كلشي مبارك ومسعود. واخا يكمل عليكم اختي. سلامة بنتي. سلامة سلامة. سلامة بنتي، سلامة. الله يرضي عليك، الله يعاونك. سلامة، تهلاي في راسك. الله يرضي عليك. ولا خاصتك شي حاجة؟ الله يرضي عليك، صافي. الله يرضي عليك، تهلا في راسك، تهلا فيك مالك. اللهم ما سخيت بيكم والله. الله يسعدك. هي ديك البيت. الوقات اللي فرحنا فيها تنسات يا حسرة. نترجاك اليوم نساي اللي فات، ونعيش وأبغى واللي بغى يجرى يجرى. ça fait plaisir يا عمري ça fait plaisir. سهران الليل ونسال روحي، حيران يا غيل وعلاش روحي، غرام هداليل وبالفراق تبوحي، والدمع يسيل وتزيد جروحي. صافي اخويا، دابا انا مشيت دخلت للدار وغادي ندوش ونتغدى وابخي شي ضروري نتلاقاو دابا. صافي. والله يا ربي، الله يا عندك ضربة بشي زلقه بحال ديال البارح نتيا. وما كاينش اللي عاطى ليا في الدار قدك. وهبطي كاع بشوية. النهار وانت بارك عليا، كاع النهار تتساقي في داك الدروج، طالعه هابطة طالعه هابطة، تجبت على راسي. دابا انا حاضي. وشكون حاضرني من غيرك؟ ياك واخا. والله. شكرا. وكي لازم هاجرك اليوم في الخدمة شوية. بحال الطيحه اللي طحتي بها تمام. ودي ودي نوض دوش وبدل عليك دوك الحويجات. لا لا، حطي لي الغدا هو الاول. لا، غدير ليا بحال البارح حتى اللي تسلت عليا وتخليني نتغدى على وحدي. نوض نوض، راني سخنت لك الدوش. شنو زعما قلتي تشديني ب غنشدك بالدوش. ما تدوش، بدل حوايجك، تجي تلقاني حطيت لك الغدا. حيدي، يلا نوضي نوضي، حطي نوضي يلا وسربي. وصافي يا ويلي، بغيت لك مصيبة. الناس يتزوجوا بالرجاله مقودين وانا مزوجه بواحد مسطي. oui كوثر، لاباس عليك؟ واختي انا ما ça va ما والو والله. مع سعيد، عرفتي شنو دار؟ بلوكاني من الواتساب، ما كيجاوبنيش. اش من هضره غنسمع؟ وصاحبتي ويوسف، شنو غندير دابا؟ دابا انت، انا كنعاود لك على سعيد وانت كتجبدي لي يوسف، وراني عارفه يوسف ما كاينش بحالو والله، راه عاد عرفت بحقه الصراحة. راه عندك الحق والله، الهضرة كاملة اللي كتقولي عندك فيها الحق. ودابا شنو غندير؟ ما كرهتش والله نرجع غير ليوسف، ندمت كاع علاش تلاقيت بهذاك الاخر. عرفتي شنو غندير؟ غنمشي نتلاقى بواحد صاحبو، حقاش حتى يوسف كنصوني ليه بلوكاني تا هو مابقاش كيجاوبني. ما تقولش ليا دابا انت تا مشى الاخر عاد بديت كنقلب على يوسف. صافي اش غندير؟ فهمتك وصافي صاحبتي، انت كتعيقي، انا دايرة فيها راسي. الو خويا جمال، ça va؟ عافاك نقدر نشوفك؟ صافي واخا، يلا نتلاقاو تما، يلا شكرا. خويا جمال، بغيت نهضر معاك على وديت يوسف، ما عرفتش علاش كنصوني ليه مبقاش كيجاوبني وطافي التليفون ديالو، ولا ما عرفتش واش بلوكاني ولا شنو دار. واش ما عندكش شي اخبار عليه اخويا؟ الاخبار اللي عندي عليه هو كنشوفه مرة مرة، ولكن على ما كنت سمعت باللي تفارقتوا شي شهرين هادي، وانتي واقيلا تعرفتي على شي سيد اخر. هادشي اللي كان في اخباري. يا ريتني اخويا جمال ما تفارقتش معاه والله، صراحة ندمت بزاف. يوسف كان كيبغيني بزاف وكان كيخاف عليا وكان كيحترمني. عرفتي اخويا جمال هذاك ولد الحرام اللي تعرفت عليه شنو دار ليا؟ ضحك عليا وضيع ليا وقتي هكاك والشوها بلا فائدة، وفي الاخر مشى وخلاني. الصراحة انا ما كرهتش نرجع ليوسف والله. غتعاوني اخويا، حيت يوسف والله ما عمرني ما غنلقى في حاله، وكان كيبغيني بزاف. شنو نقول لك اسيد يوسف راه راه شنو اخويا جمال؟ شنو مالو؟ ياك ما وقع ليوسف شي حاجة؟ لا لا، ما وقع ليه والو. اختي اسيل سمحي لي، ما نقدرش ندخل بيناتكم والله، داكشي بيناتكم ما نقدرش نهضر معاه في هذا الموضوع. ياك اخويا جمال هكا زعما انت كنت دايرك خويا وقلت غتوقف معايا. اسيل انا نقدر نوقف معاك في اي حاجة، ولكن داكشي اللي بينك وبين يوسف ما نقدرش نتدخل فيه، حيت انت اختي وهو خويا، ما نقدرش ندخل بيناتكم، سمحي لي. ياك اخويا هذا هو كلامك الاخر. ايوا شكرا، انا عارفه فين نلقى يوسف. مالك زين؟ ما مالي والو، فاش عاد كتفكري؟ لقيتيني نخمم، توحشت امي ساره. وفاش نكونوا غاديين هاد المرة لسميتو ندوزو نشوفها ضروري. وديني زعما. ما بقاش بزاف، انا راه كنمشي كل 3 شهور. ايوا صافي نمشي انا وياك. ها انا نخليك ما تشوفيش ماماك، شوما ضروري يديك تشوفها. حتى انا توحشتهم صراحة، عايشك ظريفين. عارفه اللي كاين. الله يكبر بيك. ايوا غدا قولي اش بغيتي نديرو، رفيسه ولا كسكسو؟ ماشي دابا كتفكري في غدا ولا الغدا ولا ولا الله؟ شنو شفت قضية واش نلقى اليوم ولا خليتها الغدا؟ لا خلي داكشي حتى الغدا. يوسف نعم. شكون هاد خيتي اللي جالسة معاه؟ ويلي يوسف تا شكون هي هادي؟ جيب اخويا انت بنت العروبية كاع، دير لها الدرة والزيف، دير لها النقاب. انت درتي يا يوسف وانا كنت غير كنضحك معاك، باش جاي باش ضايع. راه شي انا كنت غير كنضحك معاك. ويلي يوسف تا لي سير تقول تا شكون هي ما هادي؟ كتزوجش، هذه مراتي، هذه واحد البنت كنت كنعرفها قبل، ما كانت كتخدم معانا وكذا، ماشي شي حاجة. وبركي معنا خويتي، عيط لا، لا، لها ما على يصلحش لها، ما سيدي. يصلحش لها. تعيط لها يجيب لها كويس ديال القهوة، يجيب لنا بالريريد ديالها تاين بركو كاملين. وي صواب زين هذا. اري كرسي زيدي بركي معانا. لا لا اختي، مرة اخرى ان شاء الله نجلس معاكم حتى تكونوا في الدار ديالكم. الله يسهل عليك يا يوسف، الله يكمل عليكم بالخير. ايوا صافي خويتي، النيبه مني جي مرحبا بك للدار، غتكوني تعرفي الدار ديال يوسف، ها هو يجيبك نيت. زينب. ها. شكرا اختي، الله يكبر بك، تهلاي في راسك. خليها تمشي راه خدامه الصباح، فهمتيني؟ وما نشدوكش، ما خاصها تقلب على شي واحد اخر تنصب عليه. يا ويلي عليك مصاب عليا، معليش فاش خدامه هي؟ علاش نضحك معاك اصاحبي نسيت. ايوا اش غديري لنا غدا؟ شوف لك شوف دابا انت من العروبية وهني راسك، جيبها انت من الجبل وجيبها من الغابة ولا ما عرفت منين، دير لك السيف والجلابه ولبسها وكمدها ودير لها وقول لها صف الدار. انا خويا غدا ان شاء الله ونديرو. فين هو الزيف ديالك؟ وي قلت لي تمشي نشريو زيوف جداد الاخرين ما بقاوش عاجبينك، ودابا ما عرفت منين نشدك اخويا. يلا نوض، يلا نمشي. دابا نيت غنمشيو ناكلو ال glace ياك، نهبطو نضربو دويره جهة البحر ونهبطو للدار. صافي تيعجبني ديك ال glace داك اللي بارد ياك. هذاك اللي بارد. زيد اخويا يلا نمشي.